بسم الله، اهلا بكم معانا في حلقه جديده على قناه واعي على اليوتيوب. النهارده بنتكلم عن موضوع يتعلق بالممارسات الشاذه والسلوكيات السيئه التي يكتسبها مشاهدو الاباحيه عبر متابعتهم للممارسات الجنسيه عبر الانترنت. كتير من الناس بيعتقدوا انه يتوجب على المربين والمربيات فقط أن يوجهوا الجيل الحديث من اليافعين واليافعات الذين تعلموا العلاقة الجنسية عبر مشاهدتهم عبر الإنترنت، وأن هذا يكفي جدا لمجرد أن أنت تفهمه أو تفهمها أن اللي أنتوا بتشوفوه أو شفتوه عبر الإنترنت من الممارسات الجنسية غير حقيقي وغير صحيح وغير آمن، وليس له أي علاقة بالممارسات الجنسية الحقيقية، وأن هذه الممارسات لا تمت للواقع بصلة، وأن هذا يكفي. طبعا هذا الكلام غير صحيح، لأن إذا إحنا أفهمنا كل شخص شاهد تلك الممارسات السيئة والسلوكيات الشاذة والغير مرغوبة والعنيفة منها والشاذة منها، هذا يحدث فقط على مستوى الإدراك الواعي. أما على المستوى الإدراك اللاواعي فستظل العلاقة المرتبطة ما بين تلك الممارسات الشاذة والتهيج الجنسي والإثارة الجنسية قائمة وقوية. فمثلا إذا الشخص شاهد قذف المنية على وجوه النساء، فهو بيربط في إدراكه الواعي أن النساء يعشقن القذف على وجوههن أثناء العلاقة الجنسية، وده غير حقيقي. لكن الإباحية تقدم هذا الشذوذ وهذه الممارسات السيئة على أنها مقبولة، وأنها محببة لدى النساء، وأنها مرغوبة من النساء، وهذا في إهانة شديدة للمرأة، ولا تحب المرأة ولا ترغب فيه على الإطلاق، وهذا هو الواقع. فإذا إحنا فقط أفهمنا مشاهدو الإباحية أن هذا غير مرغوب من قبل النساء ولا تعشقه النساء، فإيه اللي يحصل؟ هيتغير فقط على المستوى الإدراك الواعي لديه أن هذه الممارسات غير مقبولة. لكن يبقى شيء مهم جدا في مستوى الإدراك اللاواعي لدى المشاهد، وهو ارتباط هذه الممارسة بينها وبين النشوة الجنسية والإثارة الجنسية عنده، فيحصل عنده تكيف جنسي ما بين هذه الممارسات الشاذة الغير مرغوبة والغير مقبولة، وما بين التهيج الجنسي والإثارة الجنسية. فلا يحدث له مع الوقت إثارة جنسية أو تهيج جنسي ولا استمتاع إلا من خلال هذه الممارسات. وللأسف إن ممثلي الإباحية بيؤدوا هذه المشاهد وهم يستمتعون، وربما يعيدوا اللقطات مرة تلو الأخرى حتى يصلوا إلى درجة عرض هذا المشهد في صورة الاستمتاع، على الرغم أنهم قد لا يكونوا مستمتعين في الواقع على الإطلاق بما يؤدونه للأسف. أضف إلى ذلك أيضا الجنس الشرجي، اللي الغرب الآن بيقول إن أحد أسباب انتشاره هذا السلوك السيء الغير مقبول هي الأفلام الإباحية. فلو احنا قلنا أن هذا السلوك الجنسي غير مقبول لدى المرأة، وهذا السلوك الجنسي محرم شرعا، وإن ده يخالف الواقع والعلاقة الحميمة بين الرجل وزوجته، فهو على مستوى الإدراك الواعي يدرك أن هذا غير مقبول وأنه حرام. لكن إدراكه اللاواعي ربط ما بين الإثارة والشهوة الجنسية عنده وتأججها وما بين هذا الوضع الجنسي الشاذ الغير مقبول. طيب، انتوا تعرفوا ان في دراسة اتعملت سنة 2004 في السويد، أظهرت هذه الدراسة أن نصف الشباب من الذكور يشعرون أن استخدام المواد الإباحية قد أثر بالسلب على سلوكياتهم الجنسية. أيضا مش بس كده، هيلتون دونالد قال إيه؟ قال إن السيناريوهات الجنسية التي تعرض في المواقع الإباحية والمشاهد الإباحية غير واقعية،
وغالبا ما تكون بذيئة ومؤذية. ده الواقع. لكن كتير من مشاهير الإباحية لا يفهمون ذلك، وإذا فهموا هيفهموا في مستوى الإدراك الواعي فقط، أما اللاواعي فهو مرتبط عندهم بالإثارة والشهوة وتأججها. طيب أنا أقول لكم على دراسة فيما يتعلق بالجنس الشرعي، واللي بتجيلنا مشكلات إن أزواج بيطلبوا من زوجاتهم هذه الممارسات الشاذة والمحرمة والغير مقبولة. بسبب إيه؟ بسبب مشاهدتهم وتأثرهم بما يرونه في المشاهد الجنسية عبر الإنترنت. قام باحثون إنجليز مؤخرا بنشر دراسة تتعلق بممارسة الجنس الشرعي بين غير الشاذين جنسيا، عشان ما نقولش إيه إن هي اتعملت بين الشواذ، لا، غير الجنسيين، في أعمار تتراوح ما بين 16 ل 18 سنة. وجد الباحثون أنه بالرغم من أن نسبة قليلة من الشباب من الجنسين كانوا يظنون بأن الجنس الشرعي شيء ممتع، شوف نسبة قليلة كانوا بيظنوا كده شيء ممتع، إلا أنهم إيه بقى؟ كانوا يتوقعون أيضا أنه قد يسبب الألم للمرأة، إلا أن نسبة منهم تقدر بحوالي الربع قد قاموا بممارسته. وعندما سألهم الباحثون عن سبب ممارستهم له برغم ذلك، كانت أكثر الإجابات شيوعا أن الرجال أرادوا أن يقلدوا ما قاموا بمشاهدته في المقاطع الإباحية. كما أخبر الباحثون أيضا أنه من الواضح أن غالبية الذكور المشاركين في الدراسة دي حاولوا إقناع، شوفوا، أو حتى إجبار شركاتهم على ذلك برغم اعتقادهم أنه قد يكون مؤلم للمرأة. حتى في العلاقات التي هم بيقولوا يسودها التواصل والعناية، فإن بعض الرجال كانوا يندفعون في مثل هذه الممارسة مع شركاتهم برغم إيمانهم باحتمالية أن هذه الأفعال تجرح مشاعرهم. أما النساء فلم يكن أمامهم إلا الإذعان لمطالب الرجال المتكررة أو رفضها، وقلت فرصة أن يجدن أنفسهن في علاقة تتسم بالمساواة في اتخاذ القرار الجنسي، وإنهم رفضوا يكرروا التجربة دي مرة أخرى لأنها مؤلمة جدا للمرأة وغير ممتعة بالمرة، وأن الرجل يختار هذه الممارسة فقط لأن هذا المكان ضيق وأنها تجربة جديدة متأثرا بمشاهدته الإباحية. شوفوا يا جماعة، الإباحية سيئة جدا، تغير السلوكيات من حيث لا تشعر، وتجد نفسك تبحث عن المتعة في أوضاع شاذة وغريبة وغير مقبولة. شكاوى كتير جدا بيجيلنا من النساء الزوجات وهم بيتألموا نفسيا من طلبات أزواجهم للأسف اللي مش كانوا يعرفوا إن السبب هي الإباحية. الإباحية بتغير السلوك، بتغير الأخلاق. الحل إن احنا نتعافى، نبعد عن الإباحية، مساراتنا العصبية ترجع تعود مرة تانية طبيعية، وترجع سلوكياتنا طبيعية مرة تانية. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.